قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شيطانة بتدخل جوه جسم قاضية وبتعاقب المجرمين، وده بسبب غلطة عملتها في العالم الآخر. فيا ترى تنفذ مهمتها ولا لأ؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع كانغ اللي قتل بايمون بعد ما حاربها بالسهم بتاعه ده، وبتكون اتخلصت منه بالفعل. وراحت تطمن على هان وخايفة لا يموت، وبتقرر تحميه من دلوقتي وبيفرحوا. بس وهي بتطمن عليه بايمون بيفوق وبيجي يقتلها، هان بيحميها على طول. وفجأة ليه بتيجي وبتقرر تبعده، وبتروح تقف قدام بايمون. وكان اللي بتروح بتقرر تقتله عشان توديه الجحيم، وبتخلص عليه حرفيا. واستقلق من هان وضعف من كانغ، بس بيروح يطمن عليها وبيخليها مستغربة. وجومون وسون بيجوا يشوفوا اللي حصل، وبتبص ليه وبتروح تضربها علشان اتحلفت معاه وخانتها. وبتعرفها في انها فينتو وهي مهمتها حماية الخونة، وبتخليها تضحك عشان هي اذت هان ومش عاوزة تشوفها تاني. وبتعرفها في انها تموت بسببه في النهاية. فبيروحوا ينضفوها من اي حاجة عليها، وقرروا انهم يخفوا بايمن، وانه بايل هو اللي يقدر يفوقه من تاني. وبتشكرهم وبتمشي على طول، وهم مستغربين انها اتعاملت حلو كده اصلا. فبنروح لكانغ اللي بتروح للمكان اللي بايل ظهر فيه، واللي هنا هو بيظهر ليها وبيعرفها في انها وقعت في حب بشري وقتل بايمن عشانه، وهي كده خلفت القواعد. وبيفكر في انه يقتلها، بس بيهددها بقتل هان، وعشان كده بتقرر انها تحاربه الاول. ومن هنا بيروح يمسكها وبيرفعها بما انه اقوى منها بمراحل. وبيفكر في قتلها على طول، بس بيسيبها ويضعفها كده. وبيقرر يحكم عليها ان جثتيتا هتفقد كل قوتها وهتكون على الارض كبشريه، وهيجي ليها عقوبه كبيره قريب. فبنروح لهان اللي بيتحقق معاه علشان كان غير اللي اختفى، ونروح اصلا المكان بتاعه وبيخليه يمشي عشان ما عملش حاجه. فبيروح يعرف كانغل ده وشايف انه كذب، وبتعرفه ان ممكن ساتان هو اللي في جسم كونغ اللي بتفكر في انه جاي، وان هو السبب اللي ورا كل ده. وبتكون بتفكر في خطه المفروض تعملها رغم انها مش عاوزه تموت بسببه. وعشان كده جو بيروح يمشي علشان يسيبهم لوحدهم احسن، وبياخد كانغ معاه. فبنروح لهان اللي بيوصل، وصوب مش عارف ان اللي بيحصل حاجات وحشه لفريقه. وبارك اللي بيكون لسه مش طايقه، في حين ان جيم بيكون مع يونغ وصان وبيتكلموا اللي يعملوه بما ان كانغ واخده اجازه، وعاوز يعرف منهم هي بتفكر في ايه بما انهم مقربين من بعض. وبيشوفوا انهم مع بعض على طول واكيد هم مرتبطين، بس بينكروا على طول. فبنروح لجاي اللي بيكون مع جونغ ومش عاوز كانغ تقرب منهم، بس هنا بتوصل وهي معاها هدايا وبتنحنى لجونغ بالملابس الغريبه دي، واللي بيكونوا مش فاهمين ايه اللي حصل. وبتروح تعرض نفسها عشان تتجوز من ابنها وبتخليهم مصدومين. فبتروح تقعد معاهم وبتعرفهم في انها عايزه تتجوز من ابنه علشان تدخل عالم السياسه بما انها بتحب المال. وجاي مش عارف هي ليه عايزه تتجوزه بما انها اللي انهت خطوبتهم اصلا، بس بتعرفهم في انها عاوزه تتجوز من سون، وبتخلي الكل مصدوم وخصوصا جونغ اللي بيفضل يضحك، وسون اللي بيمشي وهي بتروح وراه عشان تتعرف عليه اصلا. فبتروح وراه في البيت الكبير ده، وبتروح بتلاقي سون وهو طالع من المخبأ بتاعه ده، وبيكون مش عاوز تعرف اي حاجه، وبيكون متضايق منه بشكل كبير وبتركز في المكان بتاعه. فبيعدي الوقت وجاي بيروح لابوه متضايق علشان هو مش ناس اتفاقهم، واللي يرجع كانغ من تاني للبيت ده وبيخليه يحذر بدل ما يقع في مشاكل تانية، وبيخلي جونغ يضحك عليه. فبنروح لبارك وصوب وهما مع الصحفية دي اللي عايزين يعرفوا اي حاجة عن كانغ وعن اللي حصل، وانها كانت بتكتب عنها بس كان في حاجات بتحدف من الشركة بتاعتهم، وشايفين في ان حد عنده نفوذ وهو اللي وراها. وبالفعل بيروحوا يشوفوا اللي حصل، وانها كانت في بيت جاي وقت اليوم اللي حصل لها الحادث. وبيفكروا في ان ممكن جاي هو اللي طعنها لما اتضايق منها. وبيوصل وبتجاه لهان وبيكون عاوز يفتح معاه اي كلام ويخليه يروح معاه اصلا، وبيروح ياكله. وبارك شايف انه بيتصرف بلطف الدرجه اللي مش قادر يضربه، وبيتكلم على ان كانغ اتطعنت وقت ما كانت راجعه من بيت جونغ، وبرغم كده ولسه بيشك فيها علشان ما فيش اي ادله على ده، وان لو كانت هي اللي كانت الضحيه كان هيروح عشان يمسك بالقاتل بما انه شرطي. وبيتاسف ليه على انه ضربه وبيبكي علشان هو كان المفروض يحمي كيم اصلا، وبيبكي كتير. وبيتاسف ليه وهم بيحاول يتمالك نفسه شويه وبيبكي معاه وبيمشي على طول. وبيفتكر كلامه ان في دكتوره قابلتها وقت خروجها من المشفى، وبالفعل بيروح بيكون عاوز يعرف معلومات بس هي رافضه تعرفه اي حاجه بما انها مريضه، بس بتقول في ان في راجل جاء عشان يدور على كانغ، واللي بتلاقي في انه سون وكانت قلقانه عليها كانه حاسس بالذنب اصلا. ولما شافته مش على طول، وبرغم انها قالت للشرطه عرفان التحقيق خلص اصلا. فبيروح يعرف كانغ بده وان هو اللي قتلها وقتل كيم وعاوزه تخلي بالها منه، بس بتفكر في ان لو كان القاتل فعلا فلا ما فككش جسمها كده،
وبيكون خايف عليها لا يحصل لها اي حاجه، وبتفكر في انها تخليه كويس بما انه قلقان. وبالفعل بيروح يلبسوا ملابس الكوريه القديمه دي، وبتاخده وبتمشي معاه وبتصوره كمان. وبيفكر في انهم في ميعاد غرامي، وبياكلوا وبيشوفوا ايس كريم، وبتتخانق مع الراجل لما بيحيرها، وشايف انها مثاليه جدا وبيفرحوا. فبيروح يمشي وبيكون مبسوط باليوم ده علشان هو كان معاها، وبيشكرها على كل حاجة حصلت وبيفرحها كتير، وشايف ان ده جميل، وبتضيع كلامها وتمشي على طول. فبنروح لميونغ اللي بتكون في الكنيسة وهي حزينة علشان رجع قاتل ابنها من تاني وقتل كيم اللي كانت بتحاول حمايتها، وبتفكر في انها اللي كانت لازم تموت بدل الضابط عشان تشوفه على الأقل، وكل أمنيتها انها تشوف الشخص اللي قتل ابنها، وبتبكي جدا. فالجو بيكون بيمطر وكان غماشها ومستغربة، وبتشوف ميونغ وهي حزينة وبيغمى عليها أول ما بتشوفها، وبتكون مش عارفة تتصرف ازاي معاها. فبتاخدها وبتروح تتم بيها بما ان حرارتها عالية جدا، وبتفوق بعد ما تمت بيها وعاوزة انها تلاقي الراجل اللي بتدور عليه، واللي القاتل ده اللي هي شافته في يوم المطر، واللي راح وزار ابنها، ولما شافها نكروا ان قتله وهرب. وكانت بتصلي عشان ده يحصل وتشوفه من تاني علشان تسأله هو اللي قتل ابنها، وكانت بتصلي لمدة 20 سنة على ده، بس ده ما حصلش، وعاوزة تشوف عشان تنتقم من القاتل ده، بس حتى مش عارفة تعرفه ولا تشوفه حتى، وحزينة علشان مش قادرة تقول اي حاجة خالص. وبتترجاها انها تلاقيه بما انها قاضيه، وبتبكي كتير وبتترجاها، وبتخلي كانغ تبكي معاها اصلا. فبتروح للجو اللي بيمنحها علشان لو راحت لستان من غير قوتها فيموتها على طول، وبتترجاها بتخلي كانغ تبكي معاها اصلا. فبتروح للجو اللي بيمنحها علشان لو راحت لستان من غير قوتها فيموتها، ورغم انها خايفه فلازم تعمل ده علشان ده ما يحصلش. وبيقرر يروح يعرف هان ومش عاوزاه يقرب من ليه خالص، وبتحدد ميعاد عشان تروحوا وتقابلوا بالفعل. فبنروح لجاي هو مع جونغ والنائب التاني، واللي بيخططوا امتى يقابلوا كانغ، ولينا بتوصل بدري ومفيش حد في البيت غير سون هو نايم كمان. وبتقرر تروح وتخليها تشتري لها فطاير من متجر بعيد بما انها تتجوز من على قريب، وبتمشي تحت انظار من سون اللي متابعها اصلا. ومن هنا هي بتروح لمكانه السري ده، وبتحاول تفتكر هو دخل ازاي، وبتجري لغايه ما بيفتح بالفعل. فبتدخل هي مش عارفه المكان رغم انها متصوره، وبتلاقي ان في حاجه غريبه موجوده، وبتقرر تدور في الاوضه دي، وبتشوف صورته وهو صغير، وبتيجي ماشيه بتشك في اللوحه دي وايدها بتتسحب فيها. وبتقرر تدخل هنا في المكان الغريب ده وبتفتحه، وبتشوف اجزاء الاشخاص اللي ماتوا، وده فعلا بيكون ستان. واللي هنا بتقرر تمشي على طول ومع الخنجر ده، بس بيفاجئها اصلا في حين ان ليه بتكون عايز تنتقم من هان عشان جثتها هي مثلها الاعلى وهو بوظها. فبيرن عليها بتكون مغلق، ولما بيعرف من جو بيجري يلحقها. فبتكون بتتحارب مع سون ومش عارف ليه لغايه ما بتتضرب، بس بتفوق بعدها وبتفكر في ان في حد فيهم وستان، وبيكون ضربها علشان دخلت اوضه امه. وبيفتكر السنه اللي فاتت وقت ما كانت ماشيه في البيت وراحت المدخل السري ده وكانت معجبه بيه، بس دخلت اوضه امه وشافت الفيديوهات اللي كانت بتعزف فيها من جاي، واللي هو بيجي وبتتصدم منه، وبتقرر تجري على طول، وانها لو ما دخلتش الاوضه دي ما كانش ده حصل ليها علشان جاي كان متحكم فيه مقابل المخدرات، وبيخليه هو اللي يقتل كانغ اصلا. ورغم كده قرر يقتلها علشان جاي قال له ده، ووقتها ماتت. وبيجي يقتلها بتعرفه ان امه ماتت هنا، وعايزاه يقول لها اللي قتله وهي تبعته للجحيم، وبيتضايق عليها وبيكون هيقتلها. فإنهام بيكون رايح اللي بتعرفه المخطط، وبتخليه يروح ويساعدها علشان هي بتكرهها حاليا. وبالفعل بيروح وبيدخل وبينقذها وبيضربه، بس بيهرب منهم على طول. وبتعرفوا ان ساتان لا اما جي او جونغ، وبيطمن عليها وبيحضنها. فبيوصلوا وبيشوفوا اللي حصل لكانغ، واللي بتروح المشفى وبتتصالح مع علي وبتخليها تضربها على طول، وبيقرروا يتعاونوا تاني. فان وزمايله بيشوفوا اللي حصل، وبيروح بيلاقي انها مشت من المشفى، فبتقرر تروح علشان تستدعى بايل اصلا من جديد، واللي بيظهر هنا وبتعرفوا انها لقت ساتان فهتقبض عليه وهتجيبه ليه. وبالفعل بيوافق يرجع لها قوتها بما انها ورثته الوحيده. فبنروح لسون اللي بيكون خايف، وهم بيجروا بالفعل، وبتقرر تروح عشان تخليه يموت، وبتعمل ده فيه بالفعل وبتحرقه في العربيه، وبتسيب رسالته وبتمشي وهي مبسوطه. والجزء بيخلص علينا، فما تنسوش اللايك واشترك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا، سلام.